يوم من الايام واحد دارمي هو حبلة وحده، بس هي الظاهر عشقته، فاخوتها ما قبلوا وشافوه، صارت مشاكل، قدم عليها واحد ما تقبل. اخوتها دشوا بهذا الولد اللي تحبه ويحبها، طقوه بالشارع، الولد ما حكى، لف صوابه وراح. دارت السنة والبنية تنخطب وترفض، تنخطب وترفض، عاشقته مو بيدها. بلشوا بيه اخوة المرأة هاي البنت وطقوه، بس هالمرة صوابه كبير، دخل مستشفى. ابو البنية ايش قال لهم؟ قال لهم عمي هذا الولد يصير ما يصير، بدنا عاشقته. دز عمامه مشى للمستشفى، طبوا عليه نايم بالسديه، قالوا له السلام عليكم السلام، قال عمي احنا عمام البنية دزنا ابوها مشي عليه، قعد على حيله من السديه. قال لهم قلوا له ما يحتاج مشية زلم داز، طقت السنة والعام طاح للعزاز.